هسألك دلوقتي سؤال وعايزك وانت بتكمل معايا الفيديو دلوقتي تجاوبني على السؤال ده تحت في الكومنتات. انت دلوقتي لو فاتح محل، المحل ده ايه اهم حاجة هتهتم بيه فيها بعد المنتج اللي انت بتروج له في المحل، او بعد الحاجة اللي انت بتروج لها في المحل او بتبيعها عندك في المحل؟ جاوبتني تحت في الكومنتات. حلو قوي. ايه هي بقى الحاجة دي؟ واجهة المحل. واجهة المحل دي هي بالظبط واجهة الفيديو بتاعك. طيب انت عايز تقول ايه يا عم هشام برضو من الكلام ده؟ يعني ايه قصدك من الموضوع اللي انا بتكلم عليه النهارده في واجهة الفيديو بتاعك، وهي الصورة المصغرة. الصورة المصغرة عليها عامل كبير وعامل اساسي من نجاح الفيديو بتاعك او فشل الفيديو بتاعك. لان الصورة المصغرة لو الكواليتي بتاعها مش حلو، او الكواليتي بتاعها ضعيف، او الصورة المصغرة مش جذابة، او الصورة المصغرة مش محفزة، حرفيا ممكن ان هي تموت لك الفيديو بتاعك خالص. ومش بس هتموت لك الفيديو، لا ده كمان هتموت لك السي تي ار، او بمعنى اصح كده نسبة النقر الى مرات الظهور. نسبة النقر الى مرات الظهور بتعتمد على حاجتين، بتعتمد على العنوان بتاع الفيديو، وبتعتمد على الصورة المصغرة بتاعت الفيديو، ويمكن كمان بتعتمد على الصورة المصغرة قبل ما تعتمد على العنوان. لان اول حاجة عين المشاهد بتقع عليها اول لما الفيديو يظهر له في الصفحة الرئيسية او لما يجي له في الاشعارات هي الصورة المصغرة بتاعت الفيديو. فعين المشاهد لو ما خطفتوش على الصورة المصغرة، او بالمعنى الاصح كده لو ما شدتوش انت بالصورة المصغرة بتاعتك، حرفيا الفيديو بتاعك هيموت خالص وهيوقع لك نسبة النقر لمرات الظهور. وده طبعا هيؤدي الى عدم اقتراح الفيديو، لان مش هيبقى عليه مشاهدات، ولا هيبقى عليه نسبة نقر، ولا هيبقى عليه تفاعل من المشاهد من اي نوع. فالحاجة اللي انت لازم انك تهتم بيها هي الصورة المصغرة، لان عليها زي ما قلت من شوية عامل اساسي وكبير جدا من نجاح الفيديو بتاعك او فشله. والنهارده هنتكلم مع بعض بشكل نظري عن اهم العوامل اللي انت لازم تهتم بيها في الصورة المصغرة، عشان تقدر حتى في الاول انك تعمل صورة مصغرة قوية وتبدأ انك تطورها مع الوقت. لانك بمعنى اصح كده انت مش هتطور نفسك من اول يوم، ولا هتطور نفسك من اول مرة، لا انت التطور بتاعك بيجي مع الوقت وبيجي مع الاستمرارية على انشاء المحتوى. محدش فينا بيتولد عارف كل حاجة، محدش فينا بيتولد فاهم كل حاجة، محدش بيجي بيبدأ على منصة اليوتيوب وهو عارف كل حاجة فيها ماشية ازاي. فانت طول ما انت متواجد على المنصة، طول ما انت هتبدأ انك تطور من نفسك يوم مع التاني، طول ما انت هتبدأ انك تشوف المنافس بتاعك بيعمل ايه في الصورة المصغرة مثلا بتاعته، بيعمل ايه في العنوان بتاعه، ايه عوامل نجاحه، وبتبدأ انك تبقى تتبعها، وبتبدأ كمان انك تطور عليها. والنهارده اول حاجة لازم اقولها لك على الصورة المصغرة، ودي انا مش عايزك انك تعملها تماما، وهي انك تخلي اليوتيوب هو اللي يختار لك الصورة المصغرة. يعني بمعنى اصح احنا لما بنيجي بنرفع فيديو على منصة اليوتيوب بيقترح عليك من الفيديو جوه ذات نفسه، بيقترح عليك صورة مصغرة. انا مش عايزك ان انت تعمل كده اطلاقا. خلي الصورة المصغرة انت اللي تكون مصورها بنفسك، خلي الصورة المصغرة انت اللي تكون عاملها باسلوبك، خلي الصورة المصغرة هي يكون ليها طابع خاص للقناة بتاعتك. زي ما انا بتبع الموضوع ده كده في قناتي، انا مش بختار الصور المصغرة اللي اليوتيوب بيقترحها لي، انا بعمل صور مصغرة بنفسي، بعملها بقى على برنامج كانفا، بعملها على برنامج الفوتوشوب، انت بقى بتعملها على اي برنامج عموما انت بتستخدمه. انا واحد من الناس اللي بستخدم فوتوشوب بصراحة. انت بقى اي برنامج انت تكون بتستخدمه ايا كان ايه هو، لازم انك تهتم بالصورة المصغرة وانت اللي تكون مصورها بنفسك، عشان تقدر انك تعمل ليك ولقناتك طابع خاص، بحيث ان اللي يشوف قناتك حتى في الصفحة الرئيسية، او الجمهور لما يبدأ ان هو يشوف قناتك في الصفحة الرئيسية، يبقى خلاص عارف ان دي قناة فلان. انا السيستم اللي انا ماشي عليه في الصوره المصغره بتاعتي، خلاص اللي بيشوف دلوقتي قناتي في الصفحه الرئيسيه بيعرف خلاص ان دي قناه بتاعت هشام، من خلال بقى شكلي اللي انا بطلع بيه في الصوره المصغره، من خلال الكلام اللي انا بكتبه على الصوره المصغره، من خلال رياكشناتي على الصوره المصغره. فدي الحاجه الاولانيه اللي انا مش عايزك انك تعملها، انك تخلي اليوتيوب هو اللي يقترح عليك الصوره المصغره من جوه الفيديو. دي الحاجه رقم واحد. الحاجه الثانيه اللي انا مش عايزك انك تعملها تماما، لان دي حرفيا ممكن ان هي تعرضك للخطر بشكل كبير جدا، وانا مش عايزك انك تعمل الصوره المصغره ما يكونش ليها علاقه بمحتوى الفيديو من جوه. يعني بمعنى اصح انت دلوقتي واحده صاحبه قناه طبخ، صاحبه قناه الطبخ دي بتعمل مثلا طريقه عمل الكيكه اللي بالشوكولاته، ما ينفعش ان هي تحط على الفيديو من بره صوره مثلا لمحمد صلاح، ما ينفعش ان هي تحط عليه صوره من بره لمثلا روتين منزلي، ما ينفعش الكلام ده اطلاقا. لازم يكون محتوى الصوره المصغره تابع للمحتوى بتاع الفيديو من جوه، لان ده ممكن ان هو يعرضك للمحتوى المخادع والمحتوى المضلل. والمحتوى المخادع والمحتوى المضلل حرفيا
ممكن ان هو يعرض قناتك ان هي يتم ايقاف الربح عليها او ما تتاهلش اصلا للانضمام الى برنامج شركاء اليوتيوب. فانت لازم تهتم بالموضوع ده بشكل كويس جدا، ان لازم الصوره المصغره تكون مرتبطه بعنوان الفيديو، وتكون مرتبطه كمان بالموضوع اللي انت بتتكلم عليه جوه الفيديو، يكون ده له علاقه بده، بحيث ان اللي يشوف الصوره المصغره يبقى خلاص هو عارف هيشوف ايه بقى من جوه الفيديو، ايا كان بقى اللي انت بتتكلم عليه من جوه ايه، بس ده يكون له علاقه بده. الحاجه بقى دلوقتي رقم 3 اللي انت لازم انك تعملها بشكل كويس جدا، خلاص انت اخترت الصوره المصغره اتبع المحتوى الفيديو، لازم بقى تضيف عليها اللمسه بتاعتك. ايه هي اللمسه بتاعتك؟ اولا كده لازم الصوره المصغره تكون واضحه وضوح الشمس، يعني لازم الصوره المصغره ما تكونش مبكسله، ما ينفعش ان الصوره المصغره تكون مش واضحه، او بمعنى اصح تكون مغلوشه او مش واضح ايه اللي فيها او ايه اللي جوه الصوره دي، او الصوره دي مش باين ايه محتواها. ما ينفعش اطلاقا. انت لو بتصور بالموبايل لازم انك تمسح كاميرا الموبايل قبل ما انت تصور، لازم انك وانت بتصور اصلا الصوره المصغره بتاعتك او الصور عموما اللي انت هتصورها لفيديوهاتك، لازم تكون الصوره دقيقه، لازم تكون الصوره انت شايفها زي ما المشاهد هيشوفها. يعني انت لو راضي عن الصوره المصغره وانت بتصورها حرفيا، يبقى المشاهد كده هيبقى راضي عنها بشكل كويس جدا. لو انت شايف بعينك الصوره وانت بتصورها، يبقى كده المشاهد برضه هيشوف الصوره زي ما انت شايفها بالظبط. فلازم عينك تكون راضيه عن الصوره وانت بتصورها، عشان المشاهد برضه يبقى كده هو شايف الصوره بوضوح، الصوره هتعجبه زي ما هي عجبتك بالظبط، بغض النظر طبعا ان الاذواق بتختلف، احنا مش بنتكلم اطلاقا على الموضوع ده. ودي الحاجه الاولى. طيب الحاجه الثانيه، اللمسه بتاعتك اللي انت هتحطها ايه؟ اللمسه بتاعتك وهي الالوان القويه. يعني بمعنى اصح انت خلاص صورت الصوره المصغره، مش هتسيب الصوره المصغره كده وخلاص، لا، انت لازم الصوره المصغره تحط عليها كلمه تحفيزيه. الكلمه التحفيزيه اللي انت بتحطها دي لازم تكون كلمه بلون معين، او بمعنى اصح لازم ان انت تستخدم او تستهدف الوان معينه، ولازم الالوان دي تكون الوان جذابه، لازم تكون بالمعنى كده اللي احنا بنقوله تكون الوان مشرقه. يعني بمعنى اصح تستخدم اللون الاحمر، تستخدم اللون الاصفر، تستخدم اللون الابيض، تستخدم اللون الازرق، اي لون من اللي هو بيشد او بيجذب عين المشاهد. والالوان اللي انا ذكرتها لك من شويه دي حرفيا الوان بتجذب وبتشد العين بشكل كويس قوي. الكلمه بقى اللي انت هتحطها بالالوان اللي انا قلت لك عليها دي، ايا كان انت بترتاح لايه او ايا كان انت بيعجبك ايه، ولكن لازم انت تكون فاهم حاجه، ولازم انك تكون عارف حاجه، ان مش كل الالوان بتتناسق مع بعضها. يعني بمعنى اصح في حاجه اسمها تناسق الالوان. تناسق الالوان ده انت لازم تعمله. ما ينفعش ان انت تعمل لي 100 لون في الصوره، ما ينفعش ان انت تستخدم لي من كل فيلم اغنيه زي ما احنا بنقول كده، ما ينفعش اطلاقا. لازم انك تعمل تناسق في الالوان. لازم يكون الصوره اللي انت بتصورها، اللي هي الصوره المصغره اللي انت بتصورها، لازم تكون الالوان اللي انت هتحطها عليها للكلمه اللي انت هتكتبها على الصوره لازم تكون متناسقه مع الوان الصوره ذات نفسها. يعني انا مثلا دلوقتي جيت خلاص صورت الصوره، انا شفت دلوقتي الهيكل بتاع الصوره ايه، اشوف بقى الكلمه اللي انا هحطها عليها دي الالوان اللي هتمشي اصلا مع الصوره ايه. هل هيمشي معاها الابيض؟ هل هيمشي معاها الاسود؟ هل هيمشي معاها الاصفر او الاخضر او الازرق؟ لكن ما ينفعش مثلا انت تكون مصور لي صوره غامقه وتيجي تحط لي عليها الكلمه بالاسود، انت كده بتهزر حرفيا. لا، لازم ان انت تعمل تناسق في الالوان. الصوره غامقه شويه تبدا انك تفتحها بقى باللون الابيض، تبدا تفتحها بالاصفر، تبدا ان انت تحدد الكلام بلون معين عشان يبدا ان هو يظهر الصوره. هو ده تناسق الالوان اللي انا بقول لك عليه، لازم انت تتبعه ولازم انك تمشي عليه بناء طبعا على الحاجه اللي انت هتصورها، او بناء على الحاجه اللي انت بتستهدفها، او الالوان اللي انت برضو بترتاح لها. الحاجه رقم 4، والحاجه رقم 4 دي انت لو بتطلع بقى بنفسك في الصوره. يعني في محتويات احنا بنشوفهم ان هم بيعملوا الصور المصغره بتاعتهم للمنتج اللي هم مثلا بيقدموه جوه الفيديو، زي مثلا قنوات الطبخ، قنوات الروتين، قنوات الجيمنج، قنوات القصص. احيانا كل الكلام ده في ممكن ان هم ما بيظهروش بنفسهم جوه الصوره المصغره. يعني هم بيكونوا مصورين صور للمنتج اللي هم بيتكلموا عليه جوه الفيديو. انت مثلا عامله طبخه فبتصوري الطبخه دي بالتليفون بتاعك او بالكاميرا بتاعتك. انت مثلا عامله روتين مثلا منزلي او روتين مثلا تنظيف منزلي، بتاخدي مثلا كذا صوره لكذا حاجه انت برضو تكوني شغاله عليها جوه الفيديو وبتعملي عليها الصوره المصغره. نفس الكلام محتوى الجيمنج، ممكن ان هو يكون بيستهدف ان هو ياخد الصوره بتاعت اللعبه ويبدا ان هو يضيف عليها. ولكن في ناس تانية او في فئه تانية من الناس اللي هي مثلا زي القناه بتاعتي، انا بطلع مثلا بنفسي في الصوره المصغره، بستهدف ان انا اكون موجود بره على الصوره المصغره. يعني بمعنى اصح الشخص اللي بيكلمك دلوقتي جوه
جوه الفيديو بيبقى هو على نفس الصوره المصغره بره. في الحاله دي انت لازم انك تهتم بالرياكشن بتاع الصوره المصغره بتاعك. بمعنى اصح، انا هديك المثال على نفسي. لو انا مثلا جاي بتكلم عن تحديث سيء من اليوتيوب، لو التحديث ده وحش حرفيا من اليوتيوب، انا مش هينفع ان انا اطلع لك على الصوره المصغره وانا عامل رياكشن وانا فرحان او وانا عامل رياكشن وانا بضحك. الموضوع ده مستحيل اطلاقا. لازم يكون موضوع الفيديو مرتبط بالرياكشن بتاعك اللي هيكون بره على الفيديو. يعني لو طالع بتكلم عن تحديث سيء من اليوتيوب، لازم ان انا هطلع مكشر او هطلع ان انا عامل رياكشن استغراب او عامل رياكشن مثير لفضول الجمهور ان هو يدخل اصلا على الفيديو. نفس الكلام لو بتكلم عن حاجه مثلا لزياده المشاهدات او في تحديث حلو لزياده المشاهدات، هطلع بره وانا موجود على الصوره المصغره عامل رياكشن بيضحك، عامل رياكشن متفاجئ، عامل رياكشن فرحان فيه. فالرياكشن بتاعك على الصوره المصغره دي حاجه مهمه وحاجه ضروريه جدا ان هي تكون تابعه للمحتوى بتاع الفيديو. انت بقى اللي بتحدد الموضوع ده. انت على حسب محتواك جوه الفيديو انت بتحدد الرياكشن اللي انت هتظهر بيه ايه في الصوره المصغره، في حاله لو انت هتظهر في الصوره المصغره. لان ده على فكره عامل اساسي من عوامل لفت الانتباه. رياكشنك على الصوره المصغره عامل اساسي من عوامل لفت الانتباه، زيه بالظبط زي ما اللي انا اتكلمت عليه من شويه، اللي هي الالوان اللي انت هتستهدفها في الكلمه اللي هتحطها على الصوره المصغره. فهمت العلاقه ما بين الاثنين؟ وبمناسبه الكلمه اللي انت ممكن انك تكتبها على الصوره المصغره او الجمله التحفيزيه اللي انت تكتبها على الصوره المصغره، مش عايزك اطلاقا انك تحط على الصوره المصغره الكلمه دي بحجم صغير. لازم انك تحط على الصوره المصغره دي كلمه بحجم كبير، يبقى الفونت بتاعها كبير يسهل على المشاهد ان هو يقراها. يعني انا بشوف حرفيا قنوات على اليوتيوب بتكون عامله الصوره المصغره، اجي ادخل كده اقلب في الصفحه الرئيسيه، والله حرفيا زي ما بقول لك كده انا بمقق عيني او بحاول ان انا ادقق النظر عشان اعرف ايه اللي مكتوب على الصوره المصغره. لا، انا مش عايزك ان انت تعمل الموضوع ده. خلي الكلمه اللي انت هتكتبها تكون مكتوبه بشكل واضح. خلي الكلمه اللي تكون مكتوبه بخط عريض بخط كبير عشان يسهل على المشاهد ان هو يشوفها. وفي نفس الوقت الكلمه اللي انت تكون حاططها تكون كلمه محفزه، تكون كلمه مثيره لفضول الجمهور، تكون كلمه جذابه لعين المشاهد، عشان يقدر المشاهد من الكلمه دي ومن تعبيرك او من الصوره المصغره وجودتها يقدر ان هو يدخل لك على الفيديو ويعمل لك نسبه نقر. لان ده برضو عامل اساسي من عوامل زياده المشاهدات، هي الكلمه المحفزه اللي محطوطه على الصوره. حاول ان الكلمه المحفزه اللي انت تحطها تكون كلمه بسيطه، حاول ان هي تكون ما فيهاش تفاصيل كتير، بتعكس محتوى الفيديو ولكن عن طريق حاجه صغيره او عن طريق كلمه معينه او مثلا كلمتين او 3 بالكتير قوي. ما تحاولش ان انت تكتر التفاصيل في الصوره عشان ما تشتتش انتباه المشاهد، لان ممكن تفاصيل بسيطه او تفاصيل صغيره هي اللي تفرق حرفيا معاك على الفيديو. الحاجه الاخيره اللي انا برضو لازم ان انا اقول لك عليها، انك لازم انك يبقى عندك التطور في الصوره المصغره. زي ما انت بتتطور في محتواك، زي ما انت بتتطور في طريقه تصويرك، زي ما انت بتتطور في طريقه مونتاجك، زي ما انت بتتطور في افكار الفيديوهات اللي انت بتجيبها، لازم انك كمان تتطور معاها في الصوره المصغره. ما ينفعش انك تبقى واقف عند مكان معين وخلاص انت كده ثبت عليه، لا اطلاقا. حاول انك تعمل افكار جديده، حاول انك زي ما انت بتطور في جوده فيديوهاتك تطور كمان في جوده الصوره المصغره. والله ليك بقى كامل الحق انك تصدق او ما تصدقش، انا الصوره المصغره بشتغل عليها زي ما انا بشتغل على الفيديو بتاعي بالظبط. يعني بمعنى اصح انا بشتغل على السكريبت، بشتغل على التصوير بتاعي، بشتغل على الزاويه اللي انا هصور فيها، بشتغل بعد كده على المونتاج، بعد كده ببدا ان انا ارفع الفيديو واشتغل بنفس الجهد اللي انا اشتغلت بيه في الفيديو الاساسي او في الفيديو اللي بيترفع، بشتغل بنفس الجهد ده على الصوره المصغره. وبحاول ان انا كل شويه ابدا ان انا اطور من نفسي. ممكن ان انا مره اعمل صوره مصغره بسيطه جدا، ممكن ان انا تلاقيني عامل في مره صوره مصغره مفرقعه وصوره مصغره فيها تفاصيل كتير جدا. فانت لازم انك برضه تشتغل على الموضوع ده. ما ينفعش انك تقف في مكانك، لازم انت تشوف الجمهور بتاعك حابب ايه، لازم انك تكون كمان مواكب العصر. يعني بمعنى اصح تشوف الجمهور بتاعك اي نوع من الصوره المصغره بيفرق معاه وبيجيب معاك انت كصانع محتوى، بيجيب معاك في نسبه النقر وبيجيب معاك مشاهدات على الفيديو وبيخلي فعلا في تفاعل من الجمهور على الفيديو بتاعك، وتبدا انك تمشي على الصوره المصغره ده. وما تمشيش عليه وقت كبير، لا، مع الوقت كمان ابدا طور وابدا تشوف ايه الحاجات الجديده اللي ممكن ان هي تجيب مع الجمهور، لكن ما تقفش في مكانك. ودي كانت بعض النصايح اللي انا بتبعها في قناتي وبيتبعها العديد من منشئين المحتوى اللي بيتعاملوا معايا، وادت فعلا لنجاح قناتهم بشكل كبير جدا، وادت كمان الى زياده المشاهدات في قناتي، وانها كمان تعلي نسبه النقر عندي في القناه بتاعتي. لو انت بقى حابب انك نعمل ازاي انك تنشئ صوره مصغره من الصفر سواء على برنامج الفوتوشوب او على برنامج كانفا، انزل دلوقتي اكتب لي تحت في الكومنتات وهعمل لك الفيديو ده في اقرب وقت ممكن وفي اسرع وقت ممكن. لو عندك دلوقتي اي استفسار او عندك اي سؤال انزل اكتب لي تحت في الكومنتات وهتلاقيني برد عليك. لايك وشير وسبسكرايبك واشوفك الفيديو الجاي. سلام.